أنا دماغي فصلت حرفيًا يا أبو الصحاب، هو إيه اللي بيحصل دلوقتي في شركة كرافتون؟ المصمم العالمي أو مؤسس ببجي عمومًا اسمه بريندن جرين غادر شركة كرافتون تمامًا، استقال، وبعد ما استقال يا أبو الصحاب بأسبوع شوف عمل إيه بقى؟ أعلن عن لعبته الجديدة اللي هتيجي بشكل مختلف تمامًا عن أي لعبة شفناها قبل كده، وهتبقى نقلة مستقبلية لكل ألعاب الأونلاين، حرفيًا فيديو أسطوري والله أنا مش مصدق اللي بيحصل أساسًا من الشخص ده. لكن عمومًا هاقول لك على كل حاجة بالتفصيل يا أبو الصحاب، واللعبة يا أبو الصحاب مجانية بشكل كامل، بشكل مختلف كمان عن أي لعبة مجانية شفناها، وغير كده يا أبو الصحاب يعني الفيديو ده متعوب عليه، يعني طول امبارح وأنا أضبط لك بالفيديو، فاخبط زر اللايك كده يا أبو الصحاب، عايزين نوصل المقطع ده 2000 لايك. You can do it, you can do it يا أبو الصحاب، let's go. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، هنترجع لكم فيديو جديد، أخبارك إيه يا صاحبي؟ إن شاء الله تكون بأفضل صحة وأفضل حال. على طول كده يا أبو الصحاب بدون أي مقدمات، الخبر اللي أنت سمعته في أول الفيديو ده صحيح 100%. وكمان الشخص اللي اسمه بريندن جرين او اللي هنسميه بلاير انون لان هو ده اللي بيسمي نفسه بيه، ماشي، اعلن عن اللعبه الجديده بتاعته. المهم في ناس دلوقتي مش فاهمه اي حاجه حرفيا. بص يا ابو صعب عشان اوضح لك الامور وتفهم الراجل ده بيتكلم عن ايه اساسا. الشخص ده اللي اسمه بريندن جرين او بلاير انون هو المصمم الاول لالعاب الباتل رويال، هو الاول واحد اخترع اصلا كلمه باتل رويال اساسا. غير كده هو المخترع لبابجي عموما او بلاير انون باتل جراوند اللي هي بابجي ستيم اللي احنا عارفينها. طيب الشخص ده في 2015 اعلن عن اللعبه الاولى اللي هي H1Z1 ودي اول لعبه باتل رويال، وكان هو اللي عامل المود الخاص بالباتل رويال ده. وبعديها في 2017 قدر يعمل اللعبه بتاعته اللي اسمها ببجي ستيم او بلاير انون باتل جراوند، ومن هنا سمى نفسه بلاير انون عموما. فالمهم بعد نجاح ببجي ستيم عموما بفتره كان شغال على لعبة تانية بصمت ونشر منها تريلر. التريلر ده يا ابو الصحاب 10 ثواني تقريبا او يعني 15 ثانية دلوقتي. خلينا نشوف التريلر مع بعض واقول لك عن التفاصيل. طيب يا ابو الصحاب اظنك شفت التريلر دلوقتي، وعشان تتاكد ان اللعبه دي بقالها 3 سنين تقريبا او سنتين، هو من 2019 في شهر 12. يعني التريلر ده او بنسميه تيزر عموما لانه مش تريلر، هو عباره زي ما تقول كده عن زي ما تقول كده لقطه صغيره جدا من التريلر كتشويق يعني. واسم اللعبه هيبقى بلاير انون برودكشن، وده الرمز بتاعها. فالمهم والصحاب بعد ما شفت التريلر طبعا وعرفت انه من سنتين تقريبا، ده هو الموقع الرسمي للشركه اللي هو اللي ماسكها دلوقتي البلاير انون، ماشي. واسم اللعبه عموما بلاير انون برودكشن ممكن تتغير مستقبلا، وده شكل طبعا الموقع بتاعهم هو لسه بدائي حرفيا، مش عارف هيضيفوا فيه ايه بالظبط. وده يا ابو الصحاب اللي هو البرولوج او نسخه الالفا اللي ممكن نسميها نسخه الفا عموما اللي هتيجي في الايام الجايه. ودلوقتي تقدر تحط الايميل بتاعك عشان ينوتيفاي، يعني يعمل لك زي ما تقول كده اشعار اول ما ينزل اي حاجه. هسيب لك لينك الموقع ده لو حابب يعني تكتب ايميلك ويجي لك نوتيفيكيشن على الايميل يعني. اظن كده يا ابو الصحاب تقريبا فهمتك ايه اللي حصل بالظبط. دلوقتي بلاير انون بيعلن عن اللعبه الجديده بتاعته بعد ما انفصل عن شركه كرافتون. ايه اللي حاصل بقى بينه وبين شركه كرافتون احنا مش عارفين حرفيا، يعني هو ما قالش عن اي حاجه لكن قال انا غادرت الشركه ودلوقتي بعلن عن اللعبه الجديده. خلينا دلوقتي نشوف الفيديو بتاعه ونشوف هو بيعلن وهيتكلم عن ايه بالظبط. Hi everyone. If you don't recognize me, I'm PlayerUnknown. And if that still doesn't ring any bells, I'm the guy that created the Battle Royale game mode about 6 years ago now as a mod for Arma. And then a few years later, I went on to help make a game called PlayerUnknown's Battlegrounds, or PUBG. Earlier this week, I announced my departure from PUBG Studios. And today, I want to speak about what's next for me and my team. But before I start, I just want to take a minute and thank all the players and developers that have elevated a simple game mode into a genre of amazing games. شايف كده يا ابو الصحاب زي ما قلت لك الشخص ده اللي اسمه بلاير انون او بريندن جرين اعلن رحيله من شركه
كرافتون او ببجي ستوديو، ماشي. وهو اول واحد زي ما قلت لك هو اللي صمم الباتل رويال عموما في لعبة ارما او H1Z1، وبعد كده انتقل لببجي ستيم وهو اللي انشأها وانشأ اللعبة عموما. طيب خلينا نكمل الفيديو ونشوف هيقول ايه. Your imagination and innovation are inspiring to me. Thank you all. If you weren't aware, I started out making games as a modder. And actually, that's where I fell back in love with gaming, getting lost in the open fields of Chinaris. Since then, I've held this deep fascination with sandbox-style open-world games and the freedoms that they give their players. But I always just wish they were a bit bigger. So that's our mission as a studio. We want to create realistic sandbox worlds on a scale that's seldom attempted. Worlds hundreds of kilometers across with thousands of players interacting, exploring and creating. يا ابو الصحاب، وهنا بدأ يتكلم عن لعبته الجديدة بعد طبعا ما اعلن استقالته من شركة كرافتون. قال انا دلوقتي هشتغل على لعبة جديدة، ونتيجة انه اصلا اخترع لعبة ببجي ستيم على كلامه ان اثرت في العاب الباتل رويال اللي بيبقى فيها عالم واسع او اوبن وورلد. وهنا بقى بس كان يتمنى ان الاوبن وورلد ده يبقى اكبر. تخيل عالم كبير، عالم مفتوح يبقى اكبر من كده. فهنا ده اجى دوره بقى، هو والاستديو بتاعه قرر انه ينشئ لعبة كبيرة يبقى فيها اوبن وورلد بشكل ضخم، يعني يمكن تبقى اضخم لعبه اوبن وورلد هتبقى في التاريخ عموما. ليه بقى؟ لانه هنا الفكره بتاعت اللعبه بتاعته انه عايز يعمل وورلد او عالم بيبقى عباره عن الاف الاميال حرفيا، ومليان بالاف اللاعبين او البلايرز في نفس المكان، في نفس الخريطه او نفس العالم. يعني تقريبا عايز يعمل سيرفر كده قول بالاف من اللاعبين في نفس الوقت. انا مش متخيل الصراحه الموضوع ده، ولكن هو ده اللي بيقوله. I'm humbly following in the footsteps of so many other great open world developers like Marcus, Gary, Sean, and so many others. And like them, my dream is not to create a game, but rather a world. Now, there are many problems with creating worlds at the scale that I envision, but one of the more significant is that we simply don't have a way to fill these massive spaces with content, assets, game mechanics, locations, and similar things in a reasonable amount of time. Realistic open worlds take a great deal of time and effort to produce. And so this was the first issue that we chose to tackle. هنا يا ابو الصحاب بيقول لك عن خطته عموما. هو مش عايز ينشئ بس لعبة، عايز ينشئ لعبة كعالم بيعيش فيها الناس او البلايرز، يعني اي حد بيلعب كأنه بيعيش في عالم. مش عارف قصده ايه بالكلمة دي، لكن هو شكله بيحمسنا للعبة عموما. يعني بمعنى انك لما بتلعب في اوبن وورلد هتقضي حرفيا ساعات كتير على اللعبة، وطبعا ممكن تقابل ناس كتير يعني زيك عموما بيلعبوا اللعبة، بس هتفضل لوقت طويل. ده على كلامه هو. غير كده ان اللعبة دي عموما هو عايز يعمل اصلا لعبة اوبن وورلد رياليستيك، يعني تبقى واقعية بشكل رهيب. واقول لك دلوقتي هو استخدم انهي تكنولوجي اساسا في تصميم اللعبة ده، في اسرار رهيبة يا ابو الصحاب. غير كده اصلا اللعبة على حد كلامه انها اخذت وقت كبير منهم، تقريبا هي دلوقتي بتفنش عموما، ماشي. واول اصدار للعبة هيبقى عبارة عن الفا او بري الفا كمان. واقول لك على المفاجأة اللي هيقولها لنا كمان شوية. Machine is a neural network, and our network gives us a way to learn and then generate massive, realistic open worlds at runtime. Or, to put it another way, each and every time that you press play. It's this breakthrough that we hope will start pushing video game worlds to the sorts of scale that would lend weight to the idea of, you see that mountain? You can climb it. And coming across a beautiful corner tucked away in a vast wilderness, I think that has real meaning when thousands of players haven't passed that way in the last hour. يا ابو الصحاب بيتكلم عن ان اللعبه هتيجي باكتر تكنولوجيا حرفيا حديثه دلوقتي، ماشي. ومن التكنولوجيا دي موجود 3 حاجات نتكلم عليهم: هوديني ارتست، وكمان حاجه اسمها ريسيرشر او اي اي ريسيرشر، واخر حاجه بلوك تشين. خلينا نتكلم على اول حاجه على بلوك تشين تكنولوجي، ماشي. ودي تكنولوجيا بتخليك زي ما تقول كده تصمم لعبه داخل اللعبه، او انك تعيش عالمك كده داخل اللعبه. بمعنى ان اللعبه عموما بما انها تعتمد على البلوك تشين فهي هتيجي بشكل مجاني. ومش كده وبس، اللعبه لما تيجي بشكل مجاني هتيجي بشكل مجاني لكل الايتمز اللي داخلها. بمعنى مش هيبقى في مايكرو ترانزاكشن، يعني مش هتقدر تشتري اي حاجه من داخل اللعبه، كل حاجه تبقى مجانا، كل حاجه تقدر تعملها بمزاجك.
الكاركتر، الشخصيات، الملابس، اللبس، كل ده هيبقى في ايدك انت، تقدر تصممه وتقدر تاخده كأنك في العالم الواقعي. وهو ده قصده بلعبة اوبن وورلد تبقى رياليستيك، تبقى واقعية، يعني كأنك بتعيش في عالمك الحقيقي. هي دي التكنولوجيا اللي عايز يستخدمها، او بمعنى مختصر البلوك تشين. المهم هو ده التعريف طبعا بتاع اول تكنولوجيا. ندخل بقى في الثانيه بقى، وهي اسمها اي اي ريسيرشر. ودي تكنولوجيا بتعتمد يا ابو الصحاب على الذكاء الاصطناعي، بمعنى انك انت لو في الاوبن وورلد او في العالم المفتوح ده، اكيد هتقابل حاجتين. اول حاجه تغير الطقس والمناخ بقى، وتحس في رياح، في عواصف، الكلام ده كله هيتاثر بعوامل الطبيعه، حاله تبع الذكاء الاصطناعي او التكنولوجيا الخاصه بالذكاء الاصطناعي عموما. يعني هتجرب لعبه واقعيه على حد كلامه. اخر حاجه اسمها هوديني ارتست. والهوديني ارتست يا ابو الصحاب ده عباره عن 3 دي انيميشن، ماشي، من احسن تكنولوجيا تستخدمها في الانيميشن، يستخدموها في العاب كبيره حرفيا. وغير كده كمان بيستخدموها في الافلام وفي المسلسلات، وهي اصبحت مجانيه في اوائل 2021، تستخدم مع الانجن اللي هو الريل انجن، وكمان 3 دي يونيتي. الصراحه من البدايه كده شكلها حماس يعني. Fascinating project to date, and soon we'll be ready to show off some of what we've achieved. Which brings me to Prologue. As I said, first we need to build out the technology required to generate these vast worlds, the ground on which we'll play, so to speak. Prologue is intended to serve as a simple introduction to an early iteration of our technology, and a chance to look at what we've accomplished by leveraging machine learning. In Prologue, you'll need to find your way across a runtime generated wilderness and use found tools and gathered resources to survive on a journey where harsh weather is your constant foe. There will be no guidance, no path for you to follow, just a world, a spot on the map to reach, and the tools needed to get there. وهنا يا ابو الصحاب زي ما قلت لك، اول نسخه هيعلنها ونسخه البرولوج، او تقريبا اللي هي الالفا بنسميها احنا بكلامنا يعني في الالعاب. ماشي، مش عارف ليه سماها برولوج، بس برولوج لو ترجمتها تبقى مقدمه او افتتاحيه كده للعبه. واللعبه حرفيا اول ما تيجي بالبرولوج هو وضح لك هنا انك هتنزل في سبوت او في اريا. الاريا دي اول ما تنزل فيها هتبدا تدور على الموارد، تبدا تدور على الحاجات اللي هتخليك على قيد الحياه. بس ده اللي اتكلم عنه حرفيا. يعني اول نسخه هتنزل هي نسخه عباره عن الفا او بري الفا، ودلوقتي هقول لك انه ازاي هتبقى مجانيه. بس خلينا نشوف كلامه. We've also decided to release Prologue as a tech demo rather than a complete game, a way for you to experience an early iteration of our terrain generation tool. Our aim with Prologue is to open the door to our studio and to show you what we're working on. And because Prologue is a tech demo, we're going to let you pay what you want for it. If you like what you see, enjoy the experience, and want to support the team, that'll be entirely up to you. This is just the start though, a small glimpse at the technology that will eventually power a much more extensive experience. شفت يا ابو صعب زي ما قلت لك، هنا بيقول لك ان اللعبه اللي هي البرولوج هيسميها تيك ديمو، لانه مش هينزلوا النسخه الرسميه الكامله في الاول طبعا زي اي لعبه. لكن انت اول ما تلعبها بشكل مجاني. عايز تدفع بقى فلوس وتسبورت التيم، اوكي مفيش مشاكل، تسبورت الاستوديو بالمبلغ اللي انت عايز تدفعه. لكن لو انت عايز تلعب عادي، ده كله راجع لك انت. ده على كلام يا ابو صعب، انا بجيبش كلام من عندي يا ابو صعب، على طول ادله يا ابو صعب، بحط لك ادله وبقول لك عليها على طول. اصل سمعه يا ابو الصحاب، فاهم؟ في ناس كده بتيجي في الكومنتات كذاب ومش عارف، ما كذاب من فين؟ اهو كل حاجه بالادله يا ابو الصحاب، خلاص خلصت. غير كده كمان يا ابو الصحاب، الاوبن وورلد ده اول ما تنزل فيه مش هيبقى فيه اي مساعدات خالص. تنزل كده في مكان، ريتش الاريا دي او اوصل للمنطقه دي، وخد الاسلحه او الموارد اللي هناك. بس ده اللي قاله، ومفيش اي معلومات تانية حرفيا. وفي اخر الفيديو قال خلاص بس دي هي البدايه، وانتهت كده التقديم او البرولوج بتاع الشخصيه دي او اللي اسمه بلاير انون. وده كان كل حاجه تقريبا في الفيديو ده اللي هو اللي قدمه. طبعا في بيقول لك ان في فيديوهات تانية ان شاء الله هتنزل في الفتره الجايه عشان يعلن عن اللعبه. غير كده كمان يا ابو الصحاب، انه اكد ان اللعبه دي مش هتبقى لا دايز، يعني مش شبه دايز ولا راست ولا اي لعبه من الاوبن وورلد، ولا حتى ببجي 2 ولا اي حاجه. لا، لعبه مختلفه تماما. زي ما قلت لك هتختلف عن العاب الباتل رويال، ويمكن كمان تختلف عن العاب الاوبن وورلد. المهم بالصحاب، ده كان فيديو اليوم، حاولت اوضح لك كل حاجه كده ببساطه. فاتمنى الفيديو يكون عجبك، واخبط زر اللايك عشان تعبت فشخ وانا بجمع لك المعلومات دي كلها. فاخبط زر اللايك كده بالصحاب، ويلا نشوفكم على خير بقى في الفيديوهات الجايه. بيس اوت مان.